الثمن ديال هاد الخير هذا؟ 5 دراهم اخويا، رخل. 5 دراهم الحبه. العيد شي بحال العيد. اهلا وسهلا، مرحبا. خويا، كي داير؟ لاباس بخير؟ خويا جابنا ال service، الله يحفظك، تبارك الله عليك. هو تبارك الله. احسن service في العالم. احسن service في العالم، تبارك الله عليك. كما تشوفوا دابا راه السي ماجد غادي نمشيو، غنمشيو. غنمشيو الفوق، السوق ديال الخضره. الخضرة، دابا نعم. راه الجوطيه حيدنا الخضرة منها. والسمك واللحوم، ياك؟ واللحوم وكذا. غادي نشوف شنو كاين تمايا بالضبط، ونشوف شحال دايرة الخضرة وشحال داير السمك وشحال داير اصلا الدجاج. الدجاج يعني قالوا لي راه غالي بزاف، ولكن غنتاكدوا نشوف واش فعلا غالي ولا راه رخيص. واليوم ما يكونش الخرفان وقيله وكذا. كيبان لي الماشية اليوم محال، حيت جينا معطلين شويه، كيجيو بكري هما. هما تيكونوا عندهم السوق بكري. ولكن المرة الجاية غادي نحاولوا نسولوا على الاثمنه ديالهم شحال واصلين، مع دابا العيد ما بقاش في المغرب. غادي نحاولوا اننا نشوفوا شحال داير الماشية ونشوفوا الثمن ديالها. موراها فين غنمشيو؟ غادي نمشيو. شوف خوتي شنو تبدا دابا. دابا خوتي، دابا هذا كيخاف. عقلنا السير ها. كيخاف في قانون السير للاسف. ها انتم خوتي، شوف. واحد تيدير الرقية الشرعية ولا الادوية الشعبية. وراه كيبيع داكشي ديال الادويه، راه كيطلعوا على بنادم وصافي، راه ما كاين لا ادوية لا والو. كيطلعوا علينا، كيقول لك كندير رقيه، انا كندير هادي، انا كندير هادي، وللاسف راه ما كيدير حتى شي حاجة، تيبغي يوهم الناس. هي ها هي. خوتي، هاد الجوطيه كيفاش دايرة؟ دابا حنا طلعنا على الموتور، كنشوفوا دابا، كنصوروا. والاجواء على الموتور الصراحة الخوت تعطينا، تسرع لنا المعلومة. تعطي جماليه. شوف ها انتم تبنوا شحال من راه في ساحة الخضرة هنايا كما تشوفوا. كلشي مخلط. اول مرة الحمار، الحمار، الحمار. ضربوا لي على الحمار، ركز لي عليه مزيان. شوف الحمير هذا واعر الخوت، تبارك الله، تبارك الله. شوف على فوق، تبارك الله، شوف شوف. اجواء رائعة في السوق الصراحه، النشاط. هادو كما تشوفون الطاكسيات. تاكسيات موجودين. هذا مول اللبن معروف، هذا مول اللبن، هذا عنده اللبن واعر الخوت والله. إيه، ما شاء الله يعني. اللبن هنا واعر. هذا مول 4 المليون ها هو. بزاف les fauteuils. 4 المليون هو هذا. واخ. باش نحط الموتور على الوسط. عندك الموتور قدام هنا. ها هو كما تشوفوا، ها هو واحد ويا تبارك الله الخوت، شوف شوف. كانت هذه شحال قديمه. شحال تكون التاريخ ديالها تقريبا؟ هذه راه 1970 واقيلا. تبارك R4 الله، هذه راه تبارك قديمة الله. بزاف، سيارة كلاسيكيه. ولا لاحظتوا اخوت الداخل راه فيه التبن، هاد السيد راه عنده كسيبه تبارك الله، عنده خدام على راسه. واه تيخدم تبارك الله، الله يسهل عليه معنا. خوتي، كاينه اليوم الحرارة بزاف واحد الدرجة اللي ما كتصورش. شوفوا معايا الشميشه كمطرطقه الفوق، شوفوا الشميشه. تبارك الله شي ولكن ديالنا. شي 36 في الدرجة اليوم، راه ما يمكنش. عطش وخصنا نقصوا شي حاجة. ضروري خصنا نشربوا شي نموت حاجة. نموت، انا ما فطرتش والله ما فطرتش، حيت فقنا بكري. دابا تقول دابا تكون شي يلاه شي 7. شي 7 ديال الصباح. الصباح أصاحبي. 7 الصباح والحرارة ما يمكنش. هاد الجو هذا راه تقدر تلقى غير في مالي ولا كونغو ولا شي حاجه، شي بلاصة اخرى. المهم حنا غادي نمشيو للداخل نشربوا شي حاجة وغادي نشاركوا معكم اي حاجة غادي نديروها. صباح الخير خويا، كي داير؟ لاباس بخير؟ مزيان. شحال الثمن ديال هاد الخير هذا؟ 5 دراهم اخويا، رخل. 5 دراهم الحبه. ها هو نديرو شي فطور كون هو هذاك عندك، ها تهلا فينا. واه يا ودي، مرحبا. يلا خويا صالح، ندخلوا لداخل. اتي واعر ما نهضرش. اتي واعر داك الشيء. كلشي مزيان، كلشي. بحال العيد، شي بحال العيد. اهلا وسهلا، مرحبا. خويا، كي داير؟ لاباس بخير؟ مزيان. خوتي، اللي بغى ياكل شي حاجة يجي عند هاد خونا هذا، سميتك؟ مرحبا مرحبا، حميده. حميد. guiton ديال حميده. guiton ديال حميده، اللي بغى ياكل شي حاجة يجي عند حميده، هو الاول. راه عنده شي حاجة اللي هي واعره، ما نقول لكمش، راه ديما كنجيو عنده لهنا، راه ديما كنشكرنا. شو لا دينا واحد ال service، الله يحفظك، ال service ديال خي صالح و رجل الامة. واحدة واحدة. واسي بالشيبه. انت تمشي. انا اسي بالشيبه. ال service نقي داك الشيء. ال service ناضي بلاصتو. الشيء نقي هنايا. تبارك الله خوتي، راه خدامين صراحه. هانتوما كتشوفوا معايا، هانتوما خوتي كما كتشوفوا معايا، تبارك الله. انا السباك، تبارك الله، يرضى عليك اخويا، شكرا، الله يحفظك. سيب الشيء. جيت عندي بكري، قلت لي نمشي عندك. شنو اسمه داك الشيء اسمه؟ ها؟ صباح كنبيع الكارتات، كنبيع الكاس، كنبيع les écouteurs. شحال وصل؟ ها شنو؟ 100 درهم، كنبيع 5 دراهم مع les écouteurs، كنبيع ب 10 دراهم. ال casquette وهادي كنبيعها ب 10 دراهم، الكاس 10 دراهم. وهادي كنبيعها ب 30 دولار. والله الا با. اش بان لك في هاد الاثمنه؟ الصراحة الدري تحت الاثمنه، الصراحة مع اثمنه رائعه. الشيء رائع الصراحه. شي رائع. كما تشوفوا هذا. دوق شي دكه ديال اتاي، دوق. شرب شربات شربات شربات، تاكل شي حاجه؟ ها؟ انا ما نعذبك. يلا شرب شرب ديك الدقه. نعذبوك عاود. شرب اصاحبي. شربات، يلا شرب شربات. تقول لي اتي واش عارف عندنا اتي ولا والو؟ حنا قدو ما عندنا اتي بالشيبه، واش هذاك بالشيبه ولا بلا شيبه؟ بغيت نعرف واش حنا اللي فينا الغلط لا هو شنو الشيبة هذا؟ بلا كنتو ما تنافق، اتي زوين ولا خلاص؟ انت موالف تشرب اتي احسن من هذا ولا هذا احسن؟ لا كذبت، كذبت على راسك. كذبتي على راسك. بسم الله على بركة هو جاب لنا ال service، الله يحفظك، تبارك الله عليك، هو تبارك الله. احسن service في العالم. احسن service في العالم، تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. كنصور مزيان. شنو بان لك في هذا الشيء هذا؟ شنو بان لك في هاد الماكله؟ واش كي جا كتنصب كنتي شي تجارة شي حاجه؟ واش الطفولة صعبه؟ شوية شويه. كي دايرة التجارة اليوم بعدا؟ شوية صاحبي العزيز. ماشي شي حاجه. واش البلايص كاع اللي كتمشي ليهم كاع انت هذا؟ خسيبه. ما تيخلي، تبارك الله تبارك الله، ما تيخلي حتى بلاصه. واش كاين شي اجر يعني اللي هو مليح ولا غير كضرب تما؟ مزيان والله مزيان. ما تشوف، ما تصور، ما تصور، صوروا عليها، ما تصورش كلشي، صور هكا. شوف دابا ملي غتاكل هاد الماكلة غتقول لنا واش لا لا، كلوا انتم. لا كل معايا انا، كل معايا انا. انا دريج ما تاكلش بزاف، تاكل معايا. اش بان الريجيم كون كتمشي يلا تاكل. زيد يلا. اسمك. يلا حط داك الشيء، كل معايا انا، عدت عليك، يلا زيد. حبك يا خويا، كل معانا، مرحبا بك. كل معايا. تاكل. بحال معايا دوك، قول لي شنو هادشي بالنسبة لك، رد عليا. عزيز علي الاخ عماد، تما تنشوفو تنعيط له. الصراحة دري واعر، تخدم على راسو، ما تتفلاش، دري احسن دري انا شفتو انا. قول لي الحرافي كاع اللي دزتي فيهم، ولا عرفتي قالك شنو الحرافي اللي داز فيهم راه ما شنو هما الخدمات كاع اللي خدمتيهم في اي الحياة لعبه ديالك؟ تخيلها، قول لي. الحياة ديالك كاع. باش الخدمة ولا؟ واه. الخدمة اللي فوقاش بديتي انت الخدمة مثلا في الحياة ديالك مثلا؟ بزاف، ما بديتش. شحال تكون؟ 20 يوم هكا. الله يبارك، 20 يوم يقدر تشابيش تخدم في لا، شابيست لا. لا. شبيت تما غير مساليين. خدم في الثلاجات. الثلاجة دابا ما خلصنيش، هذاك تكراريت بيه في الجدارميه. هذوك ما واي. خلصوش والله الا. شوف هاد السيمانات، واحد جوج ثلاثة اربعه. كاملة وما خلصكش؟ لا. وخدم في هذاك الشيء ديال الالعاب، هذيك الطوموبيلات. دوك دياولي، واه. اللي كتخدم ديالو. واه. طلقهم باع. هذوك ديال بعتيهم الاخر ولا؟ ديال الحسن ديالو عبدو. طلقتيهم ولا كيقعد؟ واش سمحتي فيهم؟ لا، لا، لا. تخدم مزيان. لا. على من بعضهم. عندي، لا من عندي، من الكراج، من الكراج. تبارك الله، راك خدام على راسك. ولكن واش لقيتي فيه الخدمة مزيان؟ لا فيها. مزيانه بعدا، احسن بعدا، خدمة حره بعدا. حر. باص عليك وكولا صاحبي، كتعصبني، كولا. اكل تاكل. وكولا. واحد هو اللي يخدم على راسو، هو اللي يضرب تماره، هو اللي يدير اي حاجه. صراحة هذا واحد الدري مكافح. ايوا. كما هضرنا عليه. لو سهل علينا الله من هنا راه عارف المغرب راه هو هذا الناس، وفي الناس بين حديان وما كاينش بين. هذا هو المشكل، يعني الانسان هو يخدم على راسو ويتقاتل. صراحة نعطيه 10 على 10 لانه مقاتل من الصغر ديالو هو خدام. وتحياتي لك من هذا المنبر هذا، تحياتي لك.